اليوم رح نعمل معاكم سلسلة اللبس على حسب الأرقام. فليتس اليوم رح نختار رقم 6. ليتس من 1 ل20 طبعا. أول شي نحط 3 فصلات. أوكي 1 2 3 4 5 6. فإذا كان اللبس مع إذا كان البنطلون مع بلوزة خلاص ما نختار بلوزة. أوكي فالحين رح نختار الطاقية. طبعا الطاقيات كلها نوب وهيك فرح نختار من تحت 1 2 3 4 5 6. أوكي والشعر برضو 1 2 3 4 5 6. أوكي 1 2 3 4 5 6. طلع لنا هاي قط نظارة. 1 2 3 4 5 6. كي طلعت هذي فهسه شنطة الظهر 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. ايش هذا؟ اوكي هلا لا اوكي ف 1 2 3 4 5 6. اوكي 1 2 3 4 5 6. شوية 1 2 3 4 5 6. هلا بدنا نحط المشية 1 2 3 4 5 6. طلعت لنا مشية السعودي. يلا نشوف النتيجة. بوم شوفوا كيف صح ما فهمت اللوك ابدا بس الصراحة بعطيه 2 من 10. اختاروا.